سامعين صوت القرمشة بسكوتة زي العسل. كلنا بنخزل وبنعلق بصل في البلكونة، ومعاد البصل الجديد ما يطلع بيكون القديم زرع عروش خضراء، وده بيكون شكلها. أكيد لها استخدامات كتير، قلت النهاردة نستخدمها ونعمل منها أحلى وأطعم بسكوت مقرمش جدا جدا. طريقته سهلة وما بياخدش وقت نهائي، وهقول على المقادير بالجرام وبالكوباية وبالمعلقة، وكل المقادير متوفرة عندنا في البيت. بس أهم حاجة نتبع كل خطوة ومعلومة جوه الفيديو أنا بقولها. ما تنسوش اللايك والشير، ونسمي ونصلي على الحبيب المصطفى. أخدت العروش الخضراء الحلوة دي وغسلتها تحت الحنفية كويس جدا، وقطعتها بالسكينة لقطع صغيرة جدا جدا، وأخدت منها حوالي 3 معالق كبار وزنهم 35 جرام. نركنهم على جنب ونجيب طبق حلو كده وهضيف فيه ربع كوباية من الحليب بيعادل 60 ملي، ودي كوباية القهوة الصغيرة اللي بنعمل فيها القهوة. وتجيبي 30 جرام من الزبدة تكوني مسيحاها أقل من ربع الكوباية، يعني ربع الكوباية أقل منها شوية. ودي كوباية القهوة التانية الصغيرة. وهضيف معلقة صغيرة من السكر، ودي معلقة الشاي الصغيرة اللي بنقلب بيها الشاي. وربع معلقة صغيرة من الخميرة الفورية. حبيت ان انا اوريكم مقدار المعلقة ازاي، حوالي 3 جرام. نديهم تقليبة حلوة كده لحد كل المكونات ما تدوب مع بعضها. وهاتيلي يا قمر 150 جرام من الدقيق متعدد الأغراض، بيعادل كوباية زائد معلقة كبيرة. ده بالكوباية المعيارية، لأن الكوباية المعيارية وزنها 130 جرام. وهتضيفي ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر، حوالي 3 جرام، بنفس المعلقة اللي عيرت بيها المقادير اللي فاتت. ومعلقة كبيرة من السمسم حوالي 10 جرام، ورشة ملح صغيرة. نديهم تقليبة حلوة كده لحد الدقيق ما يختفي بالسوائل. وفي الوقت ده هجيب كمية البصل الأخضر اللي معانا وهضيفه على الدقيق. ولو مش متوفر عندك البصل الأخضر ده، أكيد بيتباع في السوق البصل الأخضر الطويل اللي عروشه طويلة ده، ممكن تجيبيه وتقطعي القطع صغيرة وتضيفيه على العجينة. بالنسبة للعجينة هي مش بتتعجن، احنا بنلمها بإيدينا بالشكل ده، يعني بتعضي بإيديكي في قلب العجينة زي ما انت شايفة. شايفين أنا بعض بإيديا ازاي في قلب العجينة؟ يعني ما بتعجنهاش عشان ما تشدش معانا عرق. يا دوب بلمها بالبصل، وبكده العجينة بتكون جاهزة معايا. المقادير كلها مظبوطة لو وزنتيها بالميزان، لكن لو عايرتيها طبعا بالمعلقة أو بالكوباية أكيد هتختلف معاكي. لا تزودي نقطة لبن ولا تقللي منها. لو حسيتي ان العجينة لابسة معاكي قوي، يعني ناشفة قوي، لان كل نوعية دي بتختلف عن التاني، ممكن تزوديها شوية لبن. العجينة لا طرية قوي ولا ناشفة قوي. هغطيها بقى بستريتش وهريحها لمدة 30 دقيقة بالظبط. ما تقلقيش يا قمر، هي مش هتخمر معانا لان كمية الخميرة قليلة معايا جدا جدا. انا يا دوب بريح العجينة عشان تسهل عليا فردها. ريحت العجينة لمدة نص ساعة، 30 دقيقة بالظبط. وده بيكون شكل العجينة. لما تيجي بقى تفرديها، افرديها ما بين كيستين اللي هي أكياس اللبن، افتحيها كده واديها دهنة بسيطة جدا من الزيت عشان العجينة تتفرد معاكي بكل سهولة. بصي بقى يا قلبي للخطوات اللي جاية دي لأنها مهمة جدا. بالنسبة للعجينة لازم تفرديها بسمك رقيق جدا جدا عشان البسكوتة تطلع معاكي مقرمشة، وفي نفس الوقت ما تاخدش معاكي وقت في السوى. لكن لو سمكها تخين هتطلع معاكي طرية شوية، فلازم ترجعي تدخليها على سخونية الفرن تاني. كل ما بترققي العجينة كل ما البسكوتة بتطلع معاكي مقرمشة وخفيفة وطعمها زي العسل. أنا معايا الشكل ده هبتدي أقطعها على شكل مستطيل. ممكن بالسكينة كده تقطعيها على شكل مستطيلات زي ما انت حابة، أو مربعات أو مثلثات أو دواير. معاكي العجينة وقطعيها أشكال البسكوتات اللي انت حباها. وهوريكي دلوقتي سمك البسكوتة عشان لما تيجي تفرديها تعمليها بنفس السمك. وعشان ندي للبسكوتة شكل حلو قوي لازم نخرمها بالشوكة أو بعود الشيش، أي حاجة متوفرة عندك، وأكيد الشوكة متوفرة في كل بيت. هجيبها وابتدي أخرم البسكوتة بالشكل ده زي البسكوت الجاهز بالظبط.
هاخرّج بسكوتة من الكيسة وأورّيكم سُمك البسكوتة بسم الله ما شاء الله، شايفين رقيّقة إزاي وكمان شايفين شكلها، ولمّا تيجي ترصّي البسكوت رصّيه على صينية ما بتدهنش أي مادة دهنية، لكن لو الصاج اللي عندِك بتلزق فيه المعجنات يبقى لازم تدهنيه دهنة حلوة أوي من الزيت، تمام يا قمر؟ العجينة بتخرج معانا من الكيسة بكل سهولة، وأفضل طريقة لفرد العجينة على كيسة مش على الرخامة. ولما ترصي البسكوت على الصاج لازم تسيبي مسافة ما بين كل بسكوتة وبسكوتة، وده بيكون شكل الصاج بسم الله ما شاء الله وشكل البسكوت وكله متساوي وزي بعضه. ندخل بقى على طريقة التسوية. بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا جدا، بعد كده بتهدي النار على درجة حرارة 170 أو 160، وبتدخلي الصاج على الشبكة اللي في النص، ولو عندك الشواية بتولع مع الفرن يبقى نار هادية جدا جدا، لكن لو الشواية والفرن من زرار واحد يبقى تمام كده. أول البسكوت ما ياخد لون من تحت ويبقى زي العسل، لو حسيت إن وشه محتاج لون ممكن تولعي الشواية وشه ياخد لون، وتخلي بالك لأن سمك البسكوتة رقيق جدا جدا. وأول الصاج ما يخرج من الفرن لازم تحركي البسكوت، لأن لو سبتيه لحد ما يبرد هيلزق في الصاج ويتكسر معاكي. وبكده البسكوت جاهز معانا وبسم الله ما شاء الله، احلى واطعم بسكوت بالبصل هتاكلي صوابعك وراه. عارفين كمان طعمه زي ايه؟ عارفين صينية الرقاق اللي باللحمة، الرقاق الفلاحي مش الجلاش، طعمه زيه بالظبط ولا ريحته بصراحة زي العسل. بسكوتة مقرمشة خفيفة، أنا عملت معاكم كمية صغيرة ممكن تضاعف المقادير وتعملي كمية كبيرة. بس بقى يا قمر خلي بالك من التكاية دي، لو عملت كمية كبيرة لازم تحطيها في علبة وتحكميها من الهواء كويس جدا، أو تحطيها في كيسة وتقفليها من الهواء عشان البسكوت ما يطرش معاكي، وده بينطبق على جميع البسكوتات اللي انت هتعمليها. لازم تقفليه يعني تبعديه عن الهواء نهائي عشان يفضل معاكي مقرمش جدا جدا. حبيت أسمعكم صوت القرمشة اللي أنا سمعتها لكم في الأول تاني. بسم الله ما شاء الله بسكوتة بجد زي العسل، وما تنسونيش في دعوة حلوة كده من قلبكم اللي زي السكر. لو حابين وصفات تانية من البسكوتات وتكون بطريقة سهلة وبسيطة اكتبوا لي في التعليقات وأنا هنفذها لكم على طول. عاوزاكم بقى يا أمارات تدعموني باللايك والاشتراك في القناة وتشيروا الفيديو مع كل حبايبكم واصحابكم، ودعوة حلوة من قلبكم اللي زي العسل لكل مريضة على وجه الأرض.